القيمة المطلقة لدالة. valeur absolue de fonction. أولا تذكير القيمة المطلقة لعدد حقيقي. تعريف: لكل عدد حقيقي x يمكن ربطه بعدد حقيقي موجب نرمز له ب x ما بين شرطتين، ويسمى القيمة المطلقة ل x valeur absolue de x، والمعرف ب القيمة المطلقة ل x تساوي x إذا كانت x موجبة ناقص x إذا كانت x سالبة. Définition: à tout nombre réel x, nous pouvons lui associer un nombre réel positif noté x entre deux barres, appelé valeur absolue de x, et il est défini par valeur absolue de x, il est égal à x si x est positif ou nul, et il est égal à moins x si x est négatif strictement. أمثلة: القيمة المطلقة ل2 يساوي 2، القيمة المطلقة لناقص 3 تساوي 3. Exemple: valeur absolue de 2 est égale à 2, valeur absolue de moins 3 est égale à 3. بالرابطين المرفقين في يوتيوب يمكنكم أن تجدوا براهين خاصيات لكل x و y من r لدينا. أولا القيمة المطلقة ل x تساوي 0 إذا وفقط إذا x تساوي 0. ثانيا القيمة المطلقة ل x تساوي القيمة المطلقة لناقص x. ثالثا القيمة المطلقة ل x مضروبة في y تساوي القيمة المطلقة ل x مضروبة في القيمة المطلقة ل y. القيمة المطلقة ل x أس جوج تساوي القيمة المطلقة ل x أس جوج، والقيمة المطلقة ل x على y تساوي القيمة المطلقة ل x على القيمة المطلقة ل y إذا كان y يخالف الصفر. رابعا x محصورة بين ناقص القيمة المطلقة ل x والقيمة المطلقة ل x. خامسا ليكن a عدد حقيقي موجب قطعا فلدينا القيمة المطلقة ل x أصغر أو تساوي a إذا وفقط إذا x محصورة بالناقص a وزائد a. سادسا القيمة المطلقة ل x زائد y أصغر أو تساوي القيمة المطلقة ل x زائد القيمة المطلقة ل y. سابعا القيمة المطلقة للقيمة المطلقة ل x ناقص القيمة المطلقة ل y أصغر أو تساوي القيمة المطلقة ل x ناقص y. Valeur absolue d'une fonction numérique. القيمة المطلقة لدالة عددية. Définition: soit f définie sur son domaine de définition à valeur dans R une fonction numérique. On appelle valeur absolue de f, notée f entre deux barres, la fonction qui a x appartenant à t fait correspondre valeur absolue de f de x qui appartient à R plus bien sûr. تعريف: ليكون f من t على R دالة عددية نسمي القيمة المطلقة ل f ونرمز لها ب f بين شرطتين الدالة التي لكل x من t يشرك لها قيمة مطلقة ل f ل x التي تنتمي إلى R زائد. إذن القيمة المطلقة ل f ل x تساوي f ل x إذا كانت f ل x موجبة وناقص f ل x إذا كانت f ل x سالبة، وهذا ما سنوضحه في الفيديو أسفله. Et c'est ce qu'on va illustrer dans la vidéo suivante. في هذه الفيديو نريد
توضيح بمثال مبيان القيمة المطلقة لدالة f. Dans cette vidéo, nous voulons illustrer par un exemple le graphe de la valeur absolue d'une fonction f. الدالة f معرفة على حيز تعريفها هنا بالأسود. يمكن أن تأخذ قيم موجبة مثلا في هذه المجموعة، أو تأخذ قيم سالبة في المجموعة المكملة. La fonction f définie sur l'intervalle ici en noir peut prendre des valeurs positives comme elle peut prendre des valeurs négatives. سندرس الحالتين. الحالة الأولى إذا كانت f de x موجبة. في هذه الحالة بالتعريف القيمة المطلقة ل f de x تساوي f de x. Si f de x est positif, par définition, f de x il est égal à valeur absolue de f de x. وهذا يعني أن مبيان الدالة القيمة المطلقة ل f يطابق القيمة المطلقة، يطابق الدالة مبيان الدالة f. Dans ce cas-là, le graphe de la fonction valeur absolue de f coïncide avec le graphe de f. لنرسم هذا المبيان. هو المبيان الأزرق. في هذه الحالة يطابق المبيان ل f بالأحمر. Dans ce cas-là, le graphe de la valeur absolue qui est ici en bleu coïncide avec le graphe de f qui est en rouge. الحالة الثانية إذا كانت f ل x سالبة. بالتعريف للقيمة المطلقة ل f de x قيمة المطلقة تساوي ناقص f de x. Si f de x est négative, alors la valeur absolue de f de x est égale à moins f de x. وهذا يعني بأن القيمة المطلقة ل f de x التي تساوي ناقص f de x m شرطة إحداثيتها x قيمة المطلقة ل x هي x ناقص f de x. وهذه النقطة هي مماثلة بالنسبة لمحور الأفاصيل للنقطة M التي إحداثيتها x f le x. Dans ce cas-là, le point M' qui appartient au graphe de la valeur absolue de f et qui a pour coordonnée x moins f de x ou x valeur absolue de f de x, il est symétrique par rapport à l'axe des abscisses du point M qui appartient au graphe de f qui a pour coordonnée x, f de x. Donc le graphe de valeur absolue de f, dans ce cas-là, il est symétrique par rapport à l'axe des abscisses au graphe de f. Dessinons, traçons ce graphe. Qui est en bleu. Ce graphe, il est symétrique, ça c'est le premier. Le deuxième, il est symétrique par rapport au graphe de f. Donc si on résume, le graphe de f, si f est positif, c'est celui de gauche, et celui de droite lorsque f est négatif.
حسب الخاصيات للقيمة المطلقة للأعداد الحقيقية السابقة التذكير، لدينا خاصيات القيم المطلقة للدوال. لكل دوال f و g معرفان على d، لدينا أولا القيمة المطلقة ل f تساوي صفر إذا وفقط إذا f تساوي صفر. تذكير h دالة معرفة على d قيمها في r. h تساوي صفر، هذا يعني بأن h لx تساوي صفر لكل x تنتمي إلى d. ثانيا القيمة المطلقة ل f تساوي القيمة المطلقة لناقص f. ثالثا القيمة المطلقة لجداء f g تساوي جداء القيمة المطلقة ل f بالقيمة المطلقة ل g. القيمة المطلقة ل f أس جوج تساوي القيمة المطلقة ل f أس جوج، والقيمة المطلقة ل f على g تساوي القيمة المطلقة ل f على القيمة المطلقة ل g إذا كانت g ل x تخالف الصفر لأي x ينتمي إلى d. رابعا ناقص القيمة المطلقة ل f أصغر أو تساوي f التي هي أصغر من القيمة المطلقة ل f. تذكير إذا كانت u و v دالتان معرفتان على d، فإن u أصغر أو تساوي v يعني أن u دي x أن أصغر أو تساوي v ل x لكل x من t. خامسا القيمة المطلقة ل f أصغر أو تساوي a بحيث a تنتمي إلى r نجمة زائد إذا وفقط إذا ناقص a أصغر أو تساوي f التي هي أصغر أو تساوي a. تذكير h دالة معرفة على d وقيمها في r، و a عدد حقيقي h أصغر أو تساوي a يعني بأن h ل x أصغر أو تساوي a لكل x ينتمي إلى d. سادسا القيمة المطلقة ل f زائد g أصغر أو تساوي القيمة المطلقة ل f زائد القيمة المطلقة ل g. وأخيرا سابعا القيمة المطلقة ل f ناقص القيمة المطلقة ل g أصغر أو تساوي القيمة المطلقة ل f ناقص g. تمارين exercice. ليكون f دالة معرفة على d مجموعة من r. تحقق أن soit f une fonction définie sur d inclus dans r. Vérifiez que أولا f تساوي f زائد ناقص f ناقص. f est égal à f plus moins f moins. ثانيا القيمة المطلقة ل f تساوي f plus زائد f moins. Deuxièmement, la valeur absolue de f est égale à f plus f moins. ثالثا sup ل f و g تساوي f زائد g زائد القيمة المطلقة ل f ناقص g على جوج، و inf de fg تساوي f زائد g ناقص القيمة المطلقة ل f ناقص g على جوج. Troisièmement, sup de fg est égal à f plus g plus valeur absolue de f moins g sur 2, et inf de fg est égal à f plus g moins valeur absolue de f moins g sur 2.